مايكل صادر من صداركم سجلات من دار النسخة الأصلية، قائد ومؤسس فرق السيوس. هاي كسرة مرفوعة على المذكور اساميهم بالكسرة. يلا استقبل اخوات بلاعين العيار. تعالوا تم القحط علوك السيي على عير يمهد علوك ابو المطعة في العمالة وظل يطير طيور ويهد. تعالوا تم القحط الثاني الطيز من السيي مام على عير وغني لا خلف كس امك القيس حساني من بلاعة العيار ودي للخدامة مالتك تطبخ لي برياني اشرب على كس سن السيي الراني والشاني اخلف كس ام السن السيي واخلف كس ام اطلع من كس ام الحياني اخلي عيار وطيزة على طول ابو طيزة ابو طيزة ابو حيشاني. تعال انت من سن السيي خلف كس امك حيدر الشيشاني. يلا شوي خلينا نغير شباب. تعال من الوحدة سن السياي اقول لك صديق امك لا شي هديران لا خلف كس امك العيار. سن السياي طلعت كس امه سرطان لا خلف كس امه العيار. بيت سن السياي طلعوا معدان لا خلف كس امه السن السياي طلع من طيز القسطان لا خلف كس امه قحطان. ابن القحطة سن السياي وياك شو مكانه سجلاطة شبه اذربيجان اخلف كس امك طهران. طبوا سن السياي ناشوه الايرانيين والامريكان. اخلف كس امك عيران على ابوك لا بليش امك ماكو فرق كلنا اخوان. اخلف كس امك جنان اقول لك سن السياي صديق اختك طلع اسمها حنان. يلا ولك ابن بلاعة العيارة ضربك راجل وكل على طيزك سن السياي اشد على حلقك اوقع لك اللسان. اخلف كس امك العيارة اخو سن السياي ناشو صغير طلع اسمك هيام. اخلي عيار طيزك وين على ابوك لا بالسعودية لا بالملك سلمان. اخلف كس امك العيارة لا تشوف سن السياي يعني شي اكيد سليمان. يلا من بلعت العيار سن السياي دخل عياره بزرف طيزك وطلع من طيزك الخربان. لا خلف كس امك العياره طلع من طيز سن السياي يعني الزربان. شباب ماكو شي بس سن السياي طلع اسمه حيوان. من بلعت العيار عندكم شباب صدقاني سن السياي طيز انسان. من بلعت العيار سن السياي صديق امك القحطة طلع اسمها ريان. يلا من بلعت العيار خالك سن السياي القحبة طلع اسمها روان. اخلف كس امها العيران على ابوها الاغنية شمها لا شاه بالباكستان. من بلعت العيار سن السياي خلف كس امك العيار انت ما تعرف تسولف وطيز وتناحة ما تعرف حتى تسولف بالديوان. اخلف كس امك العيار يا شمك انا شيخي يصيحونك يمان. لا خلف كس امك عيران على ابوك لا بنيت امك سن السياي صدقني امك بسوريا لا لا والله بعمان. من بلعت العيار سن السياي اخلف كس امك جميع السمران. اطب لامك سكران اخلف كسها عيار على ابوها لا ابو جان لا ابو جوان. من بلعت العيار يلا خلصنا من هذا الطيز نروح للطيز الثاني اللي هو علوك السياي. شو ورطوكم؟ تعالوا خوات القحبة تعالوا تم القحبة علوكي ما شو مكان يصيحون الشيخ بالقرب يعني الصقور. اخلف كسم علوك السياي يعني شي يصيحون الصرصور. خلف كس ام الكوافور لا خلف كس ام الفرخ اليوتيوبر هذا باليوتيوب اسمه تيمور. اخلف كس امك وين على ابوك لا بنيت امك لا بالفجور لا طلع من طيز امك الفخور. ابن بلعت العيار علوك السياي خلف كس امك الطهور. اشرب على طيز امك الابطال مالت الخمور. واخلف كس امك عيرا على ابوك لا بنيت امك لا بني ابور يصير الفادور. ابن بلعت العيار علوك السياي اخلف كس امك العيار انا سجل امبراطور. افتح بكس امك العيار على ابوك لا بريك امك لا بالفرخ اللي يصيح ولا شكور. اخلي بكس امك العيار اقول لك علوك السياي اختك طلع اسمها نور. يلا من بلعت العيار علوك فرخ السياي حراماتك كبر راسكم والله العظيم. هاي القصة على قدكم طبعا.